سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. اليوم جبت لكم وصفة زوائد دجاج مشرملين بطريقة سريعة جدا وتمد نتيجة رائعة، نتمنى تجربوها. Donc كانوا عندي زوائد دجاج قطعتهم الى قطع صغيرة. جبت المقلة نتاعي حطيت فيها شوية زيت وحطيتهم يتشواو. Donc نشويوهم حتى يعني نتحصلوا على تحميرة مليحة. من بعد حطيناهم في صحن وخليناهم de côté. Donc في نفس المقله اللي شويت فيها نزيد نحط لها الثوم، زوج حبات طماطم نرابيهم ونصف ملعقة تاع طماطم مصبره، ونخليو هذيك الطماطم تدبال لنا مليح مليح. من بعد نزيدو لها شوية ماء ونحطوا هذوك الزوائد اللي كنا شويناهم في الاول، نخليوهم يغليو في هذيك la sauce مليح حتى يطلقوا البنه نتاعهم و la sauce تاعنا تعود لنا خاثره. وبهذا نكونوا حضرنا طبق خفيف وسريع لوجبة عشاء. ان شاء الله يا ربي تكون الوصفة تاع اليوم عجبتكم. نلتقي ان شاء الله في وصفات اخرى مع لمسات ام احمد ديزاد.